عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم واحد الكيك اللي كيجي رائع واقتصادي وكيحبوه الوليدات. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. غنحتاجوا لهذا الكيك كاس ديال الياغورت 110 غرام، نص كاس ديال السنيده العبار بالعنبه، نص كاس ديال الزيت النباتيه، كاس ونص دقيق. مهم الدقيق كيبقى على حسب نوعيه الدقيق. غنحتاجو بيضه، قبيصه ديال الملحه وجوج فانيا غنديرها في السكر، فاني وحده ساشيه غنديرها في الكيك، وساشيه غنرش بها التفاح ديالنا والبنانه اللي غنزوق بهم الكيك. نبداو على بركه الله. بسم الله. نضيف السنيده، ونضيف ساشي ديال السكر فاني، ونضيف قبيصه ديال الملح، وغنضيف الياغورت. المهم كلشي كنديرو في خليط، وغنضيف الزيت. غنخلط الكل بالخلاط اليدوي يذوب السكر. من بعد ما داب ليا السكر غنضيف الخميره اللي نسيت ما ذكرتهاش لكم 8 غرام، واحد الساشي، والدقيق. نسبق الدقيق هو الاول ديال الفورص، نضيف غير الكاس الاول وغنشوف، حيت هاد الخليط خاصو يكون شويه ثقيل ما يكونش خفيف. دابا غنضيف الخميره ديالي، دقيق غربلته من قبل عفوا. غنزيد شويه الدقيق، هانتوما الخليط باقي غنضيف شويه. المهم هانتوما كاس ونص بقى ليا منه حساب معلقه كبيره صافي. نتوما عينكم ميزانكم، خاص الخليط ما يكونش خفيف، حيت غنستفو فوق منه التفاح باش ما يطيحش لينا التفاح وسط الكيك. ودابا غنجيب المول ديالي. هانتوما المول 26 سنتيمتر في العرض ديالو، في القطر ديالو. دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. ودابا غندير الخليط ديالي في المول، صدقوني راه كيجي رائع واقتصادي، بامكان الكل يديرو. صافي غندير ليه هكا، تياخد ليا الحجم ديال المول ديالي. صافي غنخليه على جنب وغنقطع التفاح ديالي. ودابا غنبدا نستف التفاح ديالي. هانتوما قطعوه رقيق
صدقوني راه كتجي رائعه. من بعد ما ستفت التفاح دابا غندوز ندير البنان ديالي. نتوما باش ما كنزوقوا حتى الاجاص اللي كان عندكم اللي هو البعويد تقدروا ديروه. انا داكشي اللي عندي في الدار قضيت به، نتوما اللي عندكم قضيو به. هانتوما دابا غندير واحد شويه الزبيب الوسط وصافي، وغندخلها الفران. سخنتهم من قبل، عفوا نسيت سكر فاني، غنديرو من الفوق ديال التفاح باش يعطينا اللون الذهبي. هانتوما ودابا غندخل الكيك ديالي الفران. ملي يطيب انا معاكم. الكيك ديالي طاب، غنزينو بالكونفيتير ديال المشماش. هذا اختياري، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. راه كيجي رائع. وبالنسبه اللي بغى يجي كبر من هكا يضرب المقادير، يبغى يجي عالي. غندهنو بالكونفيتير وغنزينو بواحد شويه كاوكاو. انا اللي لقيت في الدار كنقضي بها. وغندير الوسط. نتوما راه كيجي غزال، غيجربوه. انا كملت. كاوكاو كان عندي بقشورو، حمرته وهروشته، غنديرو في الجناب هكا. انا كملت زين ديال الكيك ديالي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه، وما تنساونيش من الاشتراك واللايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا لكم بزاف بزاف. انا غنقطع طريف ونوريكم كي كيجي. بسم الله، صدقوني راه كيجي رائع. هانتوما كيجي غزال. نتمنى ان شاء الله تجربوه. وبسلام عليكم المشاهدين.